ساعة الا ربع حتى يشرب ليا مزيان. هي كتكون شوية جارية، ولكن ملي كتجمع يعني كتولي ثقيلة شوية. كندير هنايا moule واحد كندير فيه خبز التوست، وال moule الاخر كندير خبيزات. الا كنتي هذاك الاخر دايرة التوست يعني كنفطر به، وهاد الخبيزات هادو كنكذب على راسي باش كنغمس، لان كيجي الشكل ديالهم بحال الخبز يعني ديال التغماس، حتى المذاق كيجي زوين. سبحان الله نفس العجين لكن كيجي المذاق مختلف. كنديرهم هكا، كنزينهم بشوية ديال الزنجلان، شوية ديال يعني الزريعه، ممكن ديري ال pavot الفوق، ممكن ديري اللي عندك. كندخلهم انا بجوج الفران، كيكون مشعول على درجه 180 من التحت، وتنخليه تقريبا حتى كيبدا كيبان ليا كيطلع وبدات كتشد راسها، عاد كنشعل عليه من الفوق باش كيتحمر، يعني بحال الكيك تماما، لانه عفوا البيض واللوز، فخاصو شوية يطلع. وتبارك الله شوفوا كيعمر لي ال moule ديالي والخبيز كيطلع وكيجي رطيطب وكيجي زوين. فنتمنى انكم تجربوا الوصفة وما تنساوش من l'export باش توصل للجميع. السلام عليكم.